نلتقي في يوم جديد أصدقائي مع دالة جمع، ولكن هذه الدالة متخصصة على أنها سوف تجمع فقط مبيعات 2018. لنفترض هذا الجدول بسيط، لدينا رقمين لمبيعات 2018، رقمين لمبيعات 2019، مبيع واحد ل 2020. إذا أردنا أن نعرف مجموع مبيعات 2018 عن طريق هذه الدالة البسيطة الخاصة بالجمع التخصصي، عندما نضيف له دالة السنوات، بما معناه أن من ضمن السنوات، من ضمن المجال من A2 إلى A6، إذا أعطيني ما هي التي تساوي الدي واحد. الدي واحد هي 2018، نستطيع أن نكتب هنا مباشرة 2018، وبذلك نحصل على المصفوفة التي تستدل أي هي الخلايا التي سنواتها 2018 التي توافق الدي واحد أو الإي واحد أو الإف واحد. نضرب الناتج مع محتويات من بي 2 إلى بي 6 عندما يتوافق السطر الخاص بالA، وبذلك نحصل على مجموع مبيعات 2018، مجموع مبيعات 2019، مجموع مبيعات 2020. لنذهب إلى الملف التجريبي ونلاحظ أننا عندما نلاحظ تم التغيير هنا. هذه هي الدالة مربوطة مع دي واحد، أما هذه الدالة مربوطة مع إي واحد، وهذه الدالة مربوطة مع إف واحد. طبعا تم تجميد المجال لكي لا يتأثر العلاقات الرياضية. إنها من الدالات المهمة والعلاقات الجدا مفيدة لكل المحاسبين. أرجو أن تستفيدوا من هذه العلاقة. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة.